الحمد لله الذي أنزل القرآن رحمة للعالمين ومنارا للسالكين وحجة على العباد أجمعين الحمد لله الذي هدانا للصيام والقيام ومن علينا بالإسلام والقرآن الحمد لله مبلغ راجي فوق مأمونه ومعطي السائل زيادة على مسؤونه الحمد لله الذي بحكمته ورحمته تتعاقب الليالي والأيام الحمد لله غفار الذنوب وستار العيوب وكشاف الكروب وعلام الغيوب اللهم لك الحمد كله لا قابض لما بسط ولا باسط لما قبرت ولا هادي لما أضللت ولا مضل لمن هديت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت ولا مقرب لما باعت ولا مباعد لما قربت اللهم إنا نحمدك حمداً لا منتهى لعدده ونشكرك شكراً يستجرب المزيد من مدده ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة عبد مخلص في معتقده ونشهد أن محمدًا عبدك ورسولك سبحانك سبحانك لا إله إلا أنت إنا كنا من الظالمين ربنا لا تآخرنا إن نسينا أو أخطأنا واغفر لنا وارحمنا فأنت الغفور الرحيم الحمد لله الذي توحد بالملك والملكوت وتفرد بالعظمة والجبروت لا يحون ولا يزون ولا يغيب ولا يفوت هو الله الذي لا إله إلا هو الحم القيوم لا يتغير ولا يموت إلهنا علمك فينا سابق وقضاءك بنا محيط وأمرك فينا نافذ أضعناك بإذنك ومعونتك والمنة لك وعصيناك بعلمك والحجة لك إلهنا بوجوب رحمتك وانقطاع حجتنا ثبت خوفك في قلوبنا حتى لا نرجو سواك ولا نخشى إلا أنت الحمد لله الذي بيَّن السُّبل وأرشدنا بالرسل ورفعنا بالقرآن إلى أعلى المُثل اللهم نوِّر بكتابك قلوبنا واغفر به ذنوبنا واستُر به عيوبنا واشرح به صدورنا ويسِّر به أمورنا اللهم ننفعنا بما صرفت فيه من الآيات وكفر عنا بتلاوته السيّات وهوِّر به علينا السكارات أنبالبات اللهم أخلص به ضمائرنا وأصلح به سرائرنا واشف به مرضانا وارحم به موتانا واغسِل به ذنس خطايانا اللهم إنك سميته مباركا فارزقنا به من كل بركة وجعلته نجاةً فنجنا به من كل هلكة وجعلته عصمة فاعصمنا به من كل شباةٍ وبدعة وجعلنا به في حرزك وأمانك وجوارك في غرفات جناتك عز جارك عز جارك وجنة ناءك ولا إله غيرك اللهم إنا قد دعوناك طالبين ورجوناك راغبين واستقلناك غير مستنكبين إقراراً لك بالعبودية وإذ عاناً بالربوبية فأنت الله الذي لا إله إلا أنت لك ما سكن في الميل والنهار وأنت السميع العليم اللهم جذ علينا بجزير النعمة وأصعفنا بتتابع الآلاء وعافنا من نوازل البناء وقنا شماتة الأعذاق وأعذنا من درك الشغاء وحطنا برعايتك الجمينة في الصباح والمساء إلهنا وسيدنا ومولانا عليك نتوكل في حاجاتنا وإليك نتوسن في مهماتنا لا نعرق غيرك فندعوه ولا نؤمن سواك فنرجوه أنت إله الأولين والآخرين وجامع الخلق لميقات يوم الدين توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين اللهم ارحم منا من اكتنفت حسيئاته وأحاضت به خطيئاته ارحم من ليس له من عمله شافع ولا يمنعه من عذابك ما نع ارحم الغافل عما أضله والله لعن الأمر الذي صلق له اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ووفقنا للعمل بما فهمتنا اللهم إن كنا مقصرين في حفظ حقك والوفاء بعهدك فأنت تعلم صدقنا في رجاء رفدك وخالص يودك اللهم أنت أعلم بنا منا اللهم أنت أعلم بنا منا فبكمال جودك تجاوز عنا اللهم يا سامع كل صوت ويا بارئ النفوس بعد الموت يا من لا تشتبه عليه الأصوات يا عظيم الشات يا واضح البرهان يا من هو كل يوم في شات اغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم يا حي يا قيوم فرغنا لما خلقتنا له ولا تشغلنا بما تكفلت لنا به واجعلنا ممن يؤمن بلقائك ويرضى بقضائك ويقنع بعطائك ويخشاك حق خاشيتك اللهم اجعل رزقنا رغدا ولا تشمت بنا أحدا ولا تشمت بنا أحدا اللهم رغبنا فيما يبقى وزهدنا فيما يفنى وهبلنا اليقين الذي لا تسكر النفوس إلا إليه ولا يعون في الدين إلا عليه اللهم اجعلنا نخشاك اللهم اجعلنا نخشاك حتى كأننا نراك وأصعدنا بتخوك ولا تشكنا بمعصيتك يا من خضعت له رقابنا وفاضت له عبراتنا وذنت له أجسامنا ورغمت له غنوفنا لا تجعلنا بدعائك أشكيا لا تجعلنا بدعائك أشكيا وكن بنا رعوفا يا خير المسؤولين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين